في أسطورة إنجليزية مشهورة جدا عن ملك اسمه الملك أرثر. سحب سيف سحري من صخرة وحكم بإنجلترا. الملك ده كان معاه مجموعة من الفرسان. كان عاوز يوصل لهم رسالة إن هم كلهم متساويين في المكانة وإن مفيش فرق ما بينهم بين بعض. فعمل حاجة ذكية جدا. لما جه يجتمع معاهم صمم ترابيزة مدورة واجتمع معاهم عليها. وفعلا كل فارس كان حاسس إن هو عنده المساحة الشخصية بتاعته ويقدر يعبر عن رأيه بكل حرية. وكمان من مميزات الترابيزة المدورة إن ما كانش ليها بداية ونهاية وملهاش جوانب. فكانت فكرة عبقرية من الملك. بس للأسف الملك أرثر نسي حاجة مهمة جدا، وهي إن هو نفسه بيقعد معاهم على الترابيزة دي. وده بيغير تماما معايير القوة، لأن لو في شخص مكانته عالية قاعد في وسط مجموعة من الناس، فحتى لو الترابيزة مدورة ده ما بيغيرش أي حاجة في معايير القوة والسلطة. فالفارس اللي كان قاعد على يمين الملك كان هو صاحب أكبر سلطة عن الفرسان اللي موجودين حواليه، والفارس اللي على شمال الملك كانت سلطته أقل من سلطة الفارس اللي قاعد على اليمين. وكل ما كانت المسافة ما بين الفارس وما بين الملك بتبعد، كل ما كانت سلطته بتبقى أقل. والفارس اللي كان قاعد مباشرة وش في وش الملك كان دايما قاعد في وضع دفاع أو في وضع تنافس. وده موضوع حلقتنا النهاردة، واللي هتعرف فيها إزاي شكل الترابيزة بيفرق خالص في معايير القوة والسلطة والنفوذ. وكمان هتعرف إزاي من شكل الترابيزة اللي موجودة عندك في بيتك تعرف تحدد العلاقة بتاعتك ما بينك وبين الأسرة بتاعتك. وكمان هتعرف ليه إحنا بنخاف نتكلم قدام الجمهور وإزاي نعالج الموضوع ده. يلا بينا نبدأ بالمقطع ده. intimate, lovely table. في استطلاع رأي 68% من الناس قالت لما يبقى في شخصين قاعدين وشهم في وش بعض على ترابيزة مدورة فده معناه إن الاتنين دول قاعدين في وضع تنافس أو تحدي. في حين إن 56% من الناس اعتبروا إن الوضع ده هو وضع عدم مبالاة أو عدم اهتمام، كأن الشخص قاعد في مكتبة عامة وإن هو مش عايز يتكلم مع الشخص اللي قدامه. أما 71% من الناس قالت لو الشخص قاعد جنب الشخص التاني على ترابيزة مدورة فده وضع تعاوني اكتر وان هم مشتركين في حاجه مع بعض او بيساعدوا بعض على حاجه معينه. ومن هنا نروح لنقطه مهمه. لو انت قاعد مثلا على ترابيزه مدوره وفي قدامك شخصين، شخص منهم بيتكلم كتير وبيسال كتير والشخص التاني قاعد ساكت خالص، الطبيعي ان انتوا هتبقوا قاعدين في وضع المثلث او بشكل المثلث على الترابيزه المدوره. طب ازاي اشرك الشخص اللي ما بيتكلمش خالص معايا دوت في الحوار؟ الموضوع بسيط. الشخص اللي بيتكلم وبيسال كتير ده بمجرد ما بيسالك سؤال ابدأ الإجابة بتاعتك وأنت بتبص له. وأنت بتتكلم انقل عينك على الشخص اللي قاعد ساكت وابتدي اتحرك طول ما أنت بتتكلم ما بين الشخصين. وعند نهاية الإجابة بتاعتك ارجع بص للشخص اللي سألك السؤال وانهي الإجابة بتاعتك عنده. الموضوع ده بيخلي الشخص اللي قاعد ما بيتكلمش خالص يشترك معاكم في الحوار، أو إن أنت ما بتحسسهوش إن هو مستبعد من النقاش ما بينكم أصلا. وده مفيد جدا إن أنت لو عايز تكسب شخص في صفك أو أي حد في صفك وتحسسه إن هو
مرتاح وإن هو مش حاسس بكسوف أو إن النقاش ما بينكم مريح، فأنت ممكن تعمل الحركة دي، تقدر تكسب بيها الشخص اللي قاعد ما بيتكلمش في صفك وبتكوّن معاه علاقات كويسة. وتعالَ نروح للترابيزة المستطيلة، واللي بييجي عندها سؤال مهم جدًا، ليه راس الترابيزة بيبقى ليه هيبة؟ الموضوع ببساطة إن الشخص اللي بيقعد على راس الترابيزة بيبقى شخص صاحب سلطة أكبر وبيبقى المكانة بتاعته أكبر حتى من غير ما يتكلم كلمة واحدة، وخصوصا لو المكان أو الجو العام متهيأ ليه للموضوع ده. وفي تجارب اتعملت على مجموعات وهيئات محلفين لقوا إن الشخص اللي بيقعد على راس الترابيزة بشكل تلقائي بيتم اختياره إن هو قائد المجموعة. بس خد بالك في نقطة مهمة جدا، راس الترابيزة دي ليها ناحيتين أو ليها جهتين، في منهم ناحية بتبقى مواجهة للباب على طول، وناحية تانية مواجهة للحيطة. فلو أنتم مثلًا 5 أشخاص، 2 واحد قاعد على راس ترابيزة من ناحية والتاني قاعد على راس الترابيزة من الناحية التانية، و3 قاعدين في الجنب. فالشخص اللي قاعد على راس الترابيزة الكرسي بتاعها متوجه ناحية الباب، ده صاحب السلطة التانية مش الأولى، لأن صاحب أكبر سلطة في الحالة دي بيبقى الشخص اللي قاعد على الكرسي وضهره للحيطة مش ضهره للباب. أما ال3 أشخاص مثلًا اللي قاعدين على جنب الترابيزة، فالشخص اللي قاعد في النُص ده ليه سُلطة اسمها السُلطة العاطفية أو السُلطة الاجتماعية، لإن هو بيقدر يشكِّل أو يحوِّل العلاقات أو يتعامل مع العلاقات الاجتماعية والعاطفية ما بين الشخصين اللي جنبهم، وبتبقى في أغلب الاجتماعات بتبقى واحدة سِت. عشان كده لو أنت عايز تخرج من أي اجتماع بالنتايج اللي أنت عايزها، حدِّد لكل واحد الدور بتاعه، عن طريق أو حدِّد لكل واحد الكرسي بتاعه، عن طريق إن أنت مثلًا تكتب اسمه على مكان الكرسي اللي هيقعد عليه. وده مش عشان إن الكرسي فيه مفعول سحر ولا حاجة، لأ خالص، ده لإن الكرسي اللي هيقعد عليه ليه دور ومؤثر في الاجتماع اللي أنت عايز تطلع منه بالنتيجة اللي أنت عايزها. ودلوقتي تعالَ نروح لشكل الترابيزة بتاعتك في بيتك. الترابيزة بتاعتك في البيت لو هي ترابيزة مربعة فده معناه إن أسرتك أسرة محافظة، ولو الترابيزة مدورة فمعناه إن في شكل تعاون أو أنتم أسرة متعاونة ما بينكم وبين بعض. أما لو الترابيزة مستطيلة فده معناه إن في حد عندكم في البيت ليه سُلطة معيّنة وإن هو بيقعد على راس الترابيزة وصاحب سُلطة أكبر، ممكن والدك أو أي حاجة. طبعًا يعني مش معنى إن عندك برضه ترابيزة مستطيلة فده معناه إن أنت مثلًا أسرتك ديكتاتورية والّا حاجة، لأ خالص، أنا عندي السفرة بتاعتنا مستطيلة بس إحنا بنيجي بناكل على طبلية عادي خالص مدوّرة ما فيش فيها مشكلة. بس أحيانًا إن شكل البيئة بيغيّر طريقة التفاعل ما بينكم وبين بعض، وعايزك تجرّب التجربة دي. لو في مثلًا حد عندك أنت عازم حد عندك، والشخص ده مثلًا خجول أو حاسس بخجل وإن هو داخل بيتك والكلام ده كله، جرّب معايا التجربة دي، خلّيه وهو قاعد على الترابيزة، خلّيه يقعد على راس الترابيزة وضهره متوجه للحيطة، واتفاجئ معايا بالنتيجة، هتتفاجئ إن هو بيتكلم وبيشارككم الحوار، وكمان بتلاقي الناس أو بتلاقي أسرتك أو الناس اللي معزومين مركّزة معاه في الكلام. ده ليه؟ مع إنه كان ساكت، ده ببساطة لإنك غيّرت المكان اللي بيقعد فيه. لإن ببساطة أحيانًا المشكلة ما بتبقاش في الشخص، لكن أنت مجرد بس إن أنت تغيّر المكان اللي أنت بتقعّده فيه، بيغيّر إحساسه بالمكان كلّه، ويخلّيه يتشارك معاكم أكتر ويبقى متفاعل أكتر وبيعرف يتكلّم معاكم والكلام ده كلّه. وتعالَ بقى نروح لأهم جزء في الحلقة كلّها، وهي إزاي تتكلّم قدّام الجمهور. في كتاب اسمه The Book of Lists، وده مجلد بيتنشر كل سنة وبيبقى فيه جميع أنواع المعلومات اللي بتخص السلوك الإنساني. المجلد ده بيقول إن أكبر مخاوف الإنسان هي إنه يتكلم قدام الجمهور. عشان كده لو اتطلب منك إن أنت تتكلم قدام الجمهور فلازم تاخد بالك كويس جدا أو إن أنت تعمل حسابك إن أنت تعرف تتكلم قدامهم بشكل كويس وتعرف توصل لهم المعلومة. الكتاب بيدي شوية نصايح كده عن إزاي تتعامل مع الجمهور أو تتكلم قصاد الجمهور. أول حاجة ببساطة بيقول لك إن أنت لمّا تبدأ كلامك ما تبدأش الكلام والله تقول لهم أصل أنا متوتر، الكلمة دي هتخلّي الجمهور ما يركّزش خالص في الكلام اللي أنت بتقوله، وهيبتدي يدوّر على الإشارات اللي أنت بتعملها في لغة جسدك عشان تثبت إن أنت متوتر، زي مثلًا بتبلع ريقك، بتتحرك كتير، بتلمس وشّك، بتتكلم الصوت بتاعك نبرة صوتك مهزوزة، وحاجات زي كده كتير. النصيحة التانية بيقول لك إن أنت لمّا تيجي تتكلم حتى لو أنت حاسس برهبة أو إن أنت متوتر، استخدم إشارات واضحة، زي مثلًا وأنت بتتكلم اتكلم بكف إيد مفتوح، استخدم إشارات زي إشارة البرج اللي بتدل على الثقة، اتجنب تمامًا إن أنت تتني دراعك، واتجنب إن أنت تشاور للجمهور، وتبقى طبعًا الوقفة بتاعتك وقفة قوية ومستقيمة، وتحافظ على التواصل البصري الكويس ما بينك وبين الناس. كمان ما
تسندش على الترابيزة، لو في ترابيزة أنت بتتكلم من وراها قدام الجمهور ما تفضلش ماسك فيها كأنك هتغرق، وحاجات زي كده كتير. طب السؤال هنا، أنت دلوقتي اتكلمت قدام الجمهور، طيب الجمهور نفسه بقى مين اللي بيبقى منتبه أكتر ومين اللي بياخد أكبر قدر من المعلومات؟ الدراسات قالت إن الناس اللي بتقعد في الصفوف الأمامية دول أكتر ناس بيبقوا منتبهين ومركزين في الكلام اللي بيتقال، وكمان بيبقى عندهم حرص أكبر على إنهم يستفيدوا بالمعلومة، كمان ما بيسألوش أصلا أو ما بيسألوش كتير أصلا لأن هم بيبقوا خايفين إن هو أصلا المتحدث يسألهم أسئلة ويحرجهم والكلام ده كله. أما في المرتبة التانية بيجي الناس اللي قاعدة في النص، الناس اللي بتبقى قاعدة في النص دي بتبقى أكتر ناس بتسأل المتحدث، ولو أنت طالب في الجامعة أو إن أنت مثلا بتحضر كورس ولا حاجة ركز كويس هتلاقي إن الناس اللي قاعدة في النص هم دول أكتر ناس بتسأل أسئلة. ليه؟ لأن هم بيبقوا قاعدين في منطقة اسمها منطقة الأمان، إن هم متحوطين بالناس من قدام ومن ورا من الجنب من كل حاجة، فبيبقوا حاسين بالأمان، عشان كده بيفضلوا يسألوا أسئلة وهم مرتاحين ومش خايفين من حاجة. أما في المرتبة التالتة والأخيرة الناس اللي بتبقى قاعدة على أطراف القاعة أو المدرج والناس اللي بتبقى قاعدة ورا خالص، دول بيبقوا أقل ناس انتباه وبيبقى أصلا أقل ناس في المشاركة والتفاعل ما بينهم وبين المتحدث. كمان كتاب ذا بوك اوف ليستس قال إن أنت وأنت بتتكلم قدّام الجمهور عشان يعني في تريكاية معيّنة كده نوّه عنها، وهي ببساطة إن أنت وأنت بتتكلم مع الجمهور ورُحت على يمين القاعة أو شمال الجمهور، فده بيأثّر على نُص المُخ اليمين للجمهور، وده نُص المُخ العاطفي أو الخاص بالجزء العاطفي، ولو اتكلمت ناحية شمال القاعة أو يمين الجمهور، فده بيأثّر على نُص المُخ الشمال للجمهور. طَب ده بيفيد في إيه؟ بيفيد إن أنت لو بتقول نكتة مثلًا وعايز الجمهور يضحك والّا حاجة، فأنت روح ناحية شمال القاعة اللي هو يمين الجمهور، لإن ده هيأثّر على نُص المُخ الشمال عشان ده بيأثّر إن هم يخلّيهم يضحكوا مدة أطول. ولو أنت عايز تحكي لهم قصة عاطفية أو تحرّك المشاعر بتاعتهم، اتحرّك ناحية يمين القاعة أو شمال الجمهور، لإن ده بيأثّر على نُص المُخ اليمين اللي هو مسؤول عن الناحية العاطفية، وده بيخلّيهم يتأثّروا أكتر بالكلام اللي أنت بتقوله. طبعًا الناس الكوميديين أو الناس اللي بتتكلم stand up comedy أو الناس الممثلين الكوميديين عارفين الموضوع ده من زمان، إن هم لو عايزين يخلّوا الجمهور أو هو بيقول لك يعني لو عايز تخلّي الجمهور يبكي روح على الشمال، ولو عايز أو ضحّك الجمهور من اليمين وبكّيهم من الشمال. وفي تجربة عملها مجموعة من الباحثين زي روبرت سومر وواحد تاني اسمه آدمز. التجربة بتاعة روبرت سومر عملها على طلاب المدارس والتجربة بتاعة آدمز عملها على ناس كبار، وكانت النتيجة واحدة ما بين الاتنين. فكانت النتيجة عن منطقة الانتباه وإن الناس بتبقى مركّزة أكتر أو نسب الانتباه اللي بتبقى مخصصة للجمهور ومدى تلقيهم واستيعابهم للمعلومات، وطلعوا بحاجة اسمها أثر المدخنة، وهي ببساطة إن كل ما الناس قعدت في الصف اللي قدّام كان الاهتمام بتاعهم واستيعابهم للمعلومات ومشاركتهم والتفاعل بتاعهم كان أكتر، وطبعًا الانتباه ده بيبتدي يقل لغاية ما يوصل لنُص القاعة، زي اللي ظاهر في الصورة قدّامك كده. ولقوا كمان إن الناس اللي قاعدة على جنب أو بعيد عن أثر المدخنة دوّة وقاعدين في جنب القاعة يمين وشمال وقاعدين ورا خالص، دول أقل ناس مشاركة وأقل ناس انتباه، وقالوا كمان إن الناس اللي بتقعد في الكراسي اللي ورا بيبقى عندهم عُرضة أكتر إن هم يناموا أو يلعبوا في أي حاجة. طبعًا كلنا مش محتاج أتكلم أكتر عن التجربة دي، كلنا دخلنا جامعات وكلنا عارفين إن إحنا الناس اللي بتقعد ورا خالص بيبقوا قاعدين بيعملوا إيه، وبيبقوا مش مركزين أصلًا في المحاضرة، وبيبقى عندهم بيبقى عاملين دوشة أصلًا ودليل إن هم مش منتبهين أو مش مركّزين في الكلام اللي بيتقال. وفي تجربة تانية اتعملت بسبب الموضوع ده، بس أنا مش هاقولها، لإني هاحكي أنا التجربة اللي حصلت معايا وأنا مش واخد بالي. لمّا كنت في الكلية كنت من الناس اللي بتقعد في نُص القاعة بس على الشمال، يعني من الآخر كنت يعني ضايع زي الناس اللي بتقعد ورا يعني. فطبعًا كانت حجم المشاركة بتاعتي كان قليل خالص وما كنتش ولا باسأل ولا باتكلم ولا باتفاعل مع المحاضر ولا أي حاجة من الحاجات دي خالص. بس في يوم من الأيام ما أعرفش إيه اللي حصل كده، يعني رُحت قايم من مكاني قُلت أنا هاغيّر المكان ده وهاطلع أقعد قدّام، واخترت أقعد جنب الأول على الدفعة. واتفاجئ معايا بالنتيجة اللي حصلت، وهي إن المحاضرة لمّا بدأت وأنا قاعد قدّام جنب الراجل اللي هو الأول على الدفعة ده، لقيت نفسي أولًا باكتب ورا الدكتور اللي بيشرح، باسأله، باتكلم معاه، في تفاعل لمّا بييجي يسأل سؤال بارُد عليه، وحاجات زي كده كتير. وده بالضبط التجربة اللي اتعملت مع العالم أو الباحث روبرت سومر، إن هو فعلًا جرّب يخلّي الناس اللي هي متعودة تقعد قدّام، غيّر الأماكن بتاعتهم وخلّاهم يقعدوا في جنب القاعة.
وخلى الناس اللي بتقعد ورا خالص خلاهم يطلعوا يقعدوا قدام. وكانت النتيجة فعلا زي اللي حصل معايا بالظبط، ان الناس اللي كانت متعودة تقعد قدام وتبقى مركزة وحريصة على المعلومة لقوا نفسهم غصب عنهم مش قادرين يتفاعلوا مع المحاضر او الشخص اللي بيتكلم، وكمان لقوا نفسهم ما بيسألوش، ولقوا نفسهم استيعابهم بقى قليل. في حين ان الناس اللي قاعده ورا خالص لما طلعت قدام حجم المشاركه زاد، وابتدوا يستقبلوا المعلومات ويفهموها كويس جدا، والمعلومه تتثبت عندهم اكتر. وده معناه ان المشكله ممكن ما تكونش في الشخص نفسه، ان هو مثلا ما تحكمش عليه ان هو شخص مثلا مش شاطر او اي حاجه، لا خالص. ممكن المكان اللي بيقعد فيه ممكن يأثر على الطريقه اللي بيتفاعل بيها مع اللي بيتكلم، وبيتأثر على الطريقه اللي بيستقبل بيها المعلومات. كمان في بعض المحاضرين وصلوا لنتائج تانية، وهي ان في المجموعات الصغيره بدل ما يستخدموا اثر المدخنه اللي هو الكبير ده، لأ، ابتدوا يستخدموا أثر تاني أو يعملوا أشكال تانية بشكل الكراسي، زي مثلًا شكل حدوة الحصان أو المربع اللي ناقص ضلع. ولو أنت مثلًا دخلت الجيش فهتشوف الوضع ده موجود. ليه؟ يعني مثلًا وأنت في الجيش ممكن تلاقي مثلًا قائد الكتيبة هو بيجتمع بيك وهتلاقيه بيوقّفكم مربع ناقص ضلع وهو واقف في الضلع اللي ناقص. ليه؟ لإن في الأعداد الصغيرة بيبقى القدرة على التواصل البصري في الوضع ده بتبقى أكبر، وبتبقى المعلومة تقدر توصل لكل الناس اللي موجودة، تقدر توصل ليهم بشكل أسرع، ويقدروا يستوعبوا الكلام اللي يعني ترتيب الكراسي نفسه ممكن يحول النقاش من أنا باتكلم وأنت بتسمع إحنا الاتنين بنتكلم مع بعض. وده اللي بيفسر في الأعداد الصغيرة بيبقى استخدام وضع حدوة الحصان بشكل الكراسي أو وضع المربع اللي ناقص ضلع بيبقى أفضل في التواصل وتوصيل المعلومة أكتر للناس. فالخلاصة، في المرة الجاية لما تيجي تخش اجتماع أو تقعد مع مجموعة من الناس، ما تبصش للكرسي اللي هتقعد عليه إن هو مجرد كرسي وخلاص، لأ، بص حواليك واسأل نفسك مين الشخص اللي أنت عايز تأثر فيه؟ مين الشخص اللي هو صاحب القرار؟ مين الشخص اللي أنت عايز تقعد أو تبان قدامه إن أنت في موقف أقوى؟ ولو أنت عايز تعاون أقعد فين؟ ولو أنت عايز نقاش هادي أقعد فين؟ ولو أنت عايز تقنع الشخص اللي قدامك برأي معين، فين المكان اللي تقعد فيه؟ لأن المشكلة أنت ممكن تبقى فاكر إن أنت هتخش الاجتماع أو المكان وقوتك هتتحدد بالكلام اللي أنت بتقوله، لكن الحقيقة ممكن أصلا الانطباع يكون اتكون عنك من مجرد اختيارك للكرسي. أنا أمير، شكرا إنك وصلت للآخر. لو المحتوى ده عجبك ما تنساش تشترك في القناة. سلام.